يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك وعلى جدك خاتم النبيين وأبيك أمير المؤمنين وأمك الزهراء البتول أخيك الحسن السبط المجتبى. السلام عليك وعلى التسعة من ذريتك. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. السلام على الملائكة الحافين بقبر الحسين المستغفرين لزواره جميعا ورحمة الله وبركاته. قال تبارك وتعالى في كتابه الكريم: فذكر إن نفعت الذكرى. كنا في الحديث معكم قبل وفاة مولانا أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام، ولا زلنا في سورة الأعلى، ووقفنا أمام قوله تبارك وتعالى: ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. بدء الوقوف أمام الآية القرآنية فذكر، فهنا عاطفة، يعني ونيسرك لليسرى فذكر، يعني عطف يدل على الفورية. لما تقول وذكر غير فذكر غير ثم ذكر، ونيسرك لليسرى ثم ذكر غير لما تقول وذكر أعن، غير لما تقول فذكر. فذكر يعني سريع، يعني فيها تفيد الفورية بمعنى سرعة القيام بالأمر. لكن الآية تقول فذكر إن نفعت الذكرى، كأنما هنا التذكير في هذا الموطن الذي نقف أمام الآية يفهم منها، لا يفهم منها التذكير المطلق. يعني الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله عندما نقف أمام هذه الآية لا تقول له ذكر تذكيرا مطلقا نفعت الذكرى أم لم تنفع، بل الآية قيدت هذا التذكير بمعنى أنك ذكر. ولكن القضية قد إنسان يجي واحد يذكر واحد وهذاك ما يهتم بالإنذار ولا يهتم بالكلام ولا يتعظ، ومع هذا قد يكون هذا الرسول مكلفا أن يذكر. وإني كلما قوله جل وعلا في حق نوح عليه السلام: وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم. يعني أنت ساعات تجي تذكر واحد يمكن يسوي روح يسمع وبعدين يغاور عنك، هذول لا. نوح يتكلم عن قوم مصرين: وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم، شو يسوون؟ قد جعلوه نعم جعلوا أصابعهم في آذانهم. بالله عليك تصور واحد تتكلم وياه تذكره بالله وتدعو إلى الله عز وجل وتتكلم معه الكلام الجميل الكلام اللطيف المناسب لعقله ولنفسه، وتريد أن تأخذه إلى الله تبارك وتعالى، وإذا به ما يريد يسمع كلامك. وضعوا أصابعهم في آذانهم، بعد ما اكتفى أن يضع أصابعه في آذانه، بل يغطي وجهه عنك بعد ما يبغى يشوفك. واستغشوا ثيابهم
بعد أي الآية تصور الإصرار. الله يرحمك الدكتور محمود البستاني أحد أساتذة كلية الفقه في القرآنيات رحمة الله عليه، يصور الإصرار، يقول شوف القرآن الكريم شلون يريد، يقول أصروا واستكبروا استكبارا، ما طرح أصروا وحدها، بل جاء بمصداق هذا الإصرار. فقد يكون في موطن من المواطن يكون هناك تذكير، والداعي وهذا الرسول مكلف أن يذكر الناس وإن لم يتأثروا، وذلك إتماما للحجة عليهم. وهذا أيضا ما يذكره بعض الفقهاء في مقام الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. الفقهاء يشترطون أن يكون هذا الإنسان الذي تنكر عليه طبعا لها شروط، أن يكون جاهلا، أن يكون مصرا، بمعنى يعلم أن هذا حرام، وأن يعلم أن يرتكب الحرام ويعلم أنه حرام، وأن تلمس أنه سوف يرتدع، تنكر على من سوف يرتدع. أما الذي لا يرتدع فلا يجب عليك الإنكار عليه، بل قد يكون الإنكار أحيانا يؤدي إلى مفسدة، إلا أن بعض الفقهاء يذكر في رسائلهم العملية يتوسعون في مسألة الدفاع عن الدين والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ومواجهة أمر ما من الأمور، أنه قد يجب على العلماء أن ينكروا لأجل حكمة هناك، حتى وإن لم يتأثر الناس، مطلوب منه هذا الشيء. الآية هنا ليست في هذا المورد، الآية القرآنية تشرط فذكر إن نفعت الذكرى، ومن هنا الآية ترجع المتكلم إلى حكمته. مطلوب منك أن تكون مذكرا تذكيرا نافعا مؤثرا، يجعل المقابل يترك ما هو فيه من ضلال، أو يترك ما هو فيه من ضياع سلوكي عملي. وعليك أنت بنفسك أن تهيئ مقدمات ذلك، وأن تعرف مقام التذكير. الداعي إلى الله يعرف متى يذكر. التذكير تارة يكون التذكير مثلا بالتخويف، وقد يكون التذكير بالجانب الرجاء، يعني بمعنى أكو إنسان تذكره بمعنى أنك تشوقه إلى ما عند الله من النعيم الدائم الذي لا زوال له ولا اضمحلال، تشوقه إلى الجنة، التشويق إلى الجنة، إلى ما عند الله، التشويق إلى ما عند الله تبارك وتعالى من النعيم الدائم، هذا تذكير. التذكير بالتشويق والتذكير بالتخويف منهما، يعني يكون يعرف كيف يذكر، متى يذكر، وشلون يقدر يخاطب هذا الشخص، يعني يكون يعرف كل ظروف هذا المقابل، ظروف العقلية، مقدار إدراكه شنو، ظروف النفسية، الجو الذي هو فيه لما تأتي إليه تذكره. مثلا إذا كان هو مثلا في وقت الشهوة وفي أوج ارتكاب المعصية وأوج طغيان النفس، لا يمكن أن تذكره. لكن لو رأيته في يوم ما حاضر معك في جنازة وذكرت وجئت تذكره، لأنه جاي في مقام، في جو يشجعه على الاتعاظ، يشجعه على الرجوع إلى الله تبارك وتعالى. ولذا يكون هذا المذكر يعرف متى تنفع الذكرى. فذكر إن هنا مشروطة، فذكر إن نفعت الذكرى. ومن هنا عليه أن يحاسب نفسه فيما يقول، أن يحاسب نفسه في كيفية الخطاب، ألا يتعدى طوره
مع هذا الشخص، لأن التذكير فيه قرع، فيه مواجهة للنفس، فخفف المواجهة. أما ترى ضارب الإبرة أو ضاربة الإبرة، أو تذكرون أيام الكورونا هاي الكشف شلون تأثر على الأنف، وشلون هاي يحطونها داخل. الله لا يعود تلك الأيام ويفرج الله عنا وعنكم. ومع هذا بالتي هي أحسن شوي شوي على هذا الشخص، لا ارفع راسك فوق وكذا وما أدري ويش، ولا تصير على أعصابك. هاي كلها تهيئات. هذا في جانب شنو؟ ألم العصب، آلام أعصاب الجسم. فكيف بألم النفس؟ والتذكير فيه ألم، التذكير فيه مواجهة، التذكير فيه تحدي، فلازم تخفف التحدي، تخفف الألم، تأخذه بالخلق. أنت تشوف القرآن الكريم يراعي جانب الأخلاق، واهجرهم هجرا، نعم، هجرا جميلا، اصبر صبرا، ادفع بالتي هي أحسن. شوف الدين دين الترغيب أكثر منه دين ترهيب. هذا بعض ما أحببنا أن نقف عليه في هذه الآية، وإن كانت الآيتان مترابطتان أو الآيات الآتية مترابطات، ولكننا نكتفي بهذا المقدار. فذكر إن نفعت الذكرى. بقي من الذي يتذكر ومن الذي لا يتذكر؟ المهم أن الآية شرطت فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشاه ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. هذه سيذكر يأتي عليها الكلام، الآيات الثلاث، ليلة الخميس، ليلة غد إن شاء الله. وأستغفر الله لي ولكم جميعا، وأذكركم بالمذكر العظيم الذي فارقناه، الذي ذكر بالله عز وجل وله الحجة على العباد، مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه أفضل الصلاة والسلام. فإن الإمام أخذ يعظ أولاده، ومن مواعظه أنه قال لهم خذوني لكم عبرة إذا سكنت أطرافي. شوفوا إذا مت بتشوفوني جثة، فخذوني عبرة لكم. قولوا يا علي أين لسانك؟ كنت تتكلم، كنت تحرك يديك، كنت الإمام يأخذ جانب العبرة حتى في موته. يقول لأولاده وأنتم تبكون علي، خذوني لكم عبرة واتعظوا بحالي، فإن هذا المشهد ليس مشهد بكاء فقط، وإن كان المصاب عظيم وإماما والخطب جسيم، ولكن يجب وهذه عبرة للناس، يجب أن تتعظوا. وهذا خل من يقول للناس إذا رأيتم جنازتي فاذكروا الله عز وجل، انظروا إليه يبقى هو مذكر في حياته ومذكر بعد وفاته. وكم لأبي الحسن عليه السلام من مواعظ عظيمة وخطب عظيمة فيها الوعظ الشديد، الوعظ الكثير. وكفى أن تقفوا أمام خطبته التي وصف فيها المتقين، الخطبة التي ألقاها على همام، وكان رجلا عابدا، فقال يا أمير المؤمنين صف لي المتقين حتى كأني أنظر إليه. وحياته كلها عبرة، وحياته كلها بصيرة، وحياته كلها حجة، وحياته هي نهج الحياة من جميع جهاتها. وصلى الله عليك يا أمير المؤمنين وعلى أحبته، وصلى الله عليك وعلى حبيبك محمد، صلى الله عليكما وعلى آلكما الطاهرين. اللهم صل وسلم
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعجل فرجهم. أحسنتم.